اخوي حمودي، شايف الف خير خوي. الله يرضيك خوي. يوم الذرية الصالحة. يوم لك ان شاء الله نفرح بيك. يوم لك خيس. اي والله. على ذيك. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم طالعين شو اسم المنطقة يا معود؟ نسيتها. الهارثة الشمعة ويا ضيافة مرتضى الاجودي ومحمد ابراهيم وسراج الورد. سراج ضيف الحلقة كان وخوش لقاء ويا سراج حبيبي، الله يوفقك في حياتك. اخوي قوي سراج. ابو احمد الواحد ببالي اليوم ما جاي. السلام عليكم. زوين زوين. اگه که تو تنها شدی، ماهی تو دریا شدی، آره منم اون ماهیگیر تو رو عذاب بگیرم. صفت صفوف جنودنا خير الملوك يقودنا والنصر دايم معنا. دراج تبكو ابو مريم تبكو الصيل التاج يبقى البطل دراجي، الصيل التاج يبقى البطل دراجي. شالوا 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 شالوا. مثل قلبان مسكين، قلب واحد وياهم يبقى متعوب على هذا القهر يفاق قلبي. عنك امل منك كذب.